السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم مره اخرى. بالنسبه لهذا ليبيزود هذه غادي تكون بخصوص واحد البارتي تيوري اللي هي ديال l'environnement de l'entreprise. Donc نبداو بune petite définition ديال l'entreprise، نفهموا بعدا c'est quoi l'environnement de l'entreprise وعاد ندوزو ان شاء الله للتباقي. Alors l'environnement est l'ensemble des facteurs extérieurs à l'entreprise et qui ont une influence sur fournisseurs créance. Donc je pense راه باين واضح. Donc هو l'ensemble ديال les factures هو مجموعة من العوامل الخارجية extérieure à l'entreprise اللي خارجة على l'entreprise et qui influence ses fournisseurs et ses créances. يعني اللي كتأثر في les fournisseurs البائعة ديالنا وفي les concurrents الناس اللي منافسين ديالنا. Ça va. Donc هنا عندنا deux types de micro ديال l'environnement المحيط او العوامل اللي كتساهم في التاثير على الشركه. دونك عندنا عندنا لو ميكرو انفيرونمون وعندنا لو ماكرو انفيرونمون. الوغ بور لو ميكرو انفيرونمون عندنا سكون ابل l'environnement spécifique. دونك اما غادي تلقى l'environnement spécifique ولا لو ميكرو انفيرونمون. دونك سي لا ميم. Ça va, c'est la même. Donc ملي كنهضروا على لو ميكرو انفيرونمون يعني شنو هو داك l'environnement الصغيور اللي كتعامل معاه لونتربريز. ميم كتعامل لونتربريز في واحد الحاجه سبيسيفيك. دونك كتعامل مع لي كليون ديما عندها معاهم دي ريلاسيون دو فونت. كتعامل مع لي فورنيسور ديما عندها معاهم علاقه ديال البيع ديال الشراء. كتشري من عند لي فورنيسور دونك لي ريلاسيون داشا. وعندها لي كونكورون. لي كونكورونس هما ماشي الشركاء، هما المنافسين. انا مثلا الا كندير النسيج دونك كنصاوب الحوايج. دونك راه معايا شركات في وسط المدينه اولا في وسط المغرب حتى هما كيصاوبوا الحوايج. دونك هادو سو سون دي كونكورون ديالي منافسين. صافي. دونك ديما خصها تكون واحد لا كونكورونس اللي هي تري زيلفي باش كيبقى لنا لو كونسوماتور هو الرابح. دونك ديما فوق ما كتكون لا كونكورونس قاصحه بزاف حنايا اللي كنستافدوا لان كل شركه كتحاول تخرج احسن من لوطر. دونك بالنسبه لهنا لو ميكرو انفيرونمون نعاود لو ميكرو انفيرونمون هو هذاك المحيط اللي كتعامل معاه الشركه وكيكون صغيور. دونك عنده غير مع لي كليون. انا الكليان ديالي اش كندير معاه كان جمعني بيه علاقه ديال البيع. انا كنبيع لي كليون ديالي مع لي فورنيسور جمعني معاهم علاقه شراء. انا كنمشي نشري من عند الفورنيسور ديالي مثلا كنشري لا ماتيير بروميير. اي بور لي كونكورونس عندي معاهم حتى هما علاقه ديال لو مارشي. دونك انا كنصاوب ان برودوي كنحطو في المارشي وعندي ان كونكورون اللي حتى هو كيصاوب واحد لو برودوي كيحطو في المارشي. دونك يا اون كونكورونس ايسي. Le deuxième type, on a le macro-environnement. Alors pour le macro-environnement, هو l'environnement général. Donc إما غنلقى le macro-environnement أو l'environnement général. Donc هنا l'environnement général خصنا نعقلو على واحد لو موديل اللي هو très important. C'est le modèle de Pestel. Alors هاد le modèle de Pestel مزيان بزاف وسهل. هاد le modèle de Pestel il consiste à درنا كل حرف أو كل مو خدينا منها الحرف الاول. دونك لو بي اللي هو بيستل لو بي كتعني لنا بوليتيك لي فاريابل بوليتيك. مثلا الا جينا نديرو واحد الشركه غادي نديروها في فلسطين وغنشدو شركه اخرى وغنديروها في المغرب. شكون هي الشركه اللي غادي تمشى؟ بيان سور اللي غتكون في المغرب. علاش؟ لان الاوضاع السياسيه في وسط المغرب مستقره. صافا الاوضاع السياسيه في المغرب مستقره. باغ كونطخ الا درتيها في فلسطين الاوضاع السياسيه تما كاين حروب كاين ثغرات كاين كذا. دونك راه تقدر توقع شي حاجه. دونك ما كتكونش في امان. صافي خصك تراعي حتى لي فارياسيون بوليتيك. بالنسبه ل لي فارياسيون ايكونوميك. صافا. دونك مثلا الا غتجي دير في المغرب راه ماشي هي غادي دير واحد المشروع مثلا في الصومال او في غينيا او في مالي. دونك راه كاين مشكل هنا في المغرب. راه كاين بزاف ديال لي شوز اللي ممكن انهم يعاونوك. باغ كونطخ في هاد لي الدول اللي قلنا راه كاين شويه الاقتصاد ديالهم طايح. صافا. الوغ بور اس نسينا اس. دونك بيستل نسينا اس. فوالا اس هنا.
Alors نكملوا. Pour le E قلنا هي économique. Alors عندنا le S. Le S c'est social. Donc مثلا ملي غادي ناخذ انا ونقرر انني ندير واحد لونتربريز خصني نختار لها واحد الوضع اجتماعي اللي تكون فيها مثلا خصني يكونوا عندي ديك لا جيستيون اللي غادي نخدم بها خصها تكون بيان سوسيال. يعني ان يكون عندي واحد لو كليما اللي الناس اللي خدامين عندي يكونوا مرتاحين. صافا. لو تي سي لو تكنولوجي. تكنولوجيك يعني منين تبغي دير واحد لونتربريز كيخصك تراعي لهاد لو فاريابل هادو لان ملي غادي ديرو مثلا في واحد البلاصه اللي غيكون فيها واحد لو ديفلوبمون تكنولوجيك ماشي هي غنديرها في واحد البلاصه اللي فيها ما فيهاش لو ديفلوبمون تكنولوجيك. صافا مزيان. بور لو او سي ايكولوجيك دونك خصنا نحافظوا على البيئه دونك سي ليكو ça marche. Et pour elle, c'est légal, قانوني. Donc هادو ce sont des variables اللي خصني نكون عارفهم في le macro-environnement. Ça va? Donc كما قلنا le macro-environnement, c'est l'environnement général ou bien le modèle de Pestel. Le modèle de Pestel, c'est le P. Le P, c'est politique. Le E, c'est économique. Le S, c'est social, c'est sociologique. Le T, c'est technologique. Le E, c'est écologique. Et le L, c'est légal. Ça marche. Donc هنا غادي نهضروا مره اخرى على لا فالور اجوتي. دونك بزاف ديال الناس كيقول لك سي كوا لا فالور اجوتي سي كوا لا فالور اجوتي او لا ما عرفناش نحسبوها او لا تحطات لنا في ليكزام وما عرفناش كيفاش غنجيبوا لو مونطون ديال لا فالور اجوتي. دونك سي تو سامبل. لا فالور اجوتي عندها واحد لا ريلاسيون سي لا برودكسيون موان لا كونسوماسيون انترميديير. Ça marche. Alors اول حاجه سي كوا لا برودكسيون. لا برودكسيون هي داكشي اللي صاوبت انا. صافا هو لو شيفر دافير هو نسبة المبيعات دونك داكشي اللي برودويت انا بيان سور غادي نبيعو. صافا دونك هو داكشي اللي بعت غادي نقصو منه لي برودوي برودويت par d'autres entreprises اللي كنسميوهم لي كونسوماسيون انترميديير ولا لي كونسوماسيون انترن. مثلا واحد الشركه اللي كنصاوب طبالي ديال الخشب. صافا انا مثلا شركه كنصاوب طبالي ديال الخشب مزيان. دونك مشيت شريت لا ماتيير بروميير ماشي عندي انا. لا ماتيير بروميير كاين شركات اخرين هما اللي كيجيبوا الخشب من الغابه وكيقادوا باش يتباع. صافا دونك ها هو سي اون كونسوماسيون انترميديير. دونك راني جبت الخشب من عند واحد الشركه اخرى. شنو غنحتاج الكولا دونك غنجيبها من الشركه اللي كتصاوب الكولا. غنحتاج المسامر غنجيبو من عند الشركه اللي كتصاوب المسامر. غادي نجيب الحديد من عند الشركه اللي كتصاوب الحديد. صافا دونك هادشي هما لا كونسوماسيون انترميديير. صافا مزيان. غندير لا برودكسيون درت مثلا ديال 1000 طبله وكل وحده ب 100 درهم دونك هي 100,000 درهم مثلا. صافا ولا كونسوماسيون انترميديير خسرت انا فيها غير واحد 60,000 درهم. مزيان. دونك ملي كنجيو نشوفوا لا فالور اجوتي هي داكشي اللي صاوبتي ناقص داكشي اللي خسرتي من عند ناس اخرين. يعني داكشي اللي جبتي من عند داكشي سو سون دي شارج انت اكسترن. يعني مشيتي خديتي شي امور او لا دي برودوي جبتيهم من اوتر entreprise. دونك هذه كتسمى دي كونسوماسيون انترميديير او لا دي كونسوماسيون اللي هما اكسترن. مزيان. دونك هذه هي لا ريلاسيون باش كنحسب لا فالور اجوتي. بالنسبه لهنا لا برودكسيون كيفاش غتحسبوها غيكونوا عاطينكم في ليكزارسيس بزاف ديال لي شوز اللي حنايا صاوبناهم وكاين فيهم دي شارج اللي حنايا شريناهم. دونك هتشد لا برودكسيون غتنقص منها لا كونسوماسيون انترميديير كتعطينا لا فالور اجوتي. مزيان. ندوزو لا ريبارتيسيون ديال لا فالور اجوتي. الوغ بور ريبارتيسير لا فالور اجوتي اولا باش نديرو التقسيم ديال لا فالور اجوتي راه هذه هي اللي كديرها لونتربريز. في التالي كتشوف لا فالور اجوتي اللي جمعات كيخصها تقسمها القيمه المضافه. مزيان. اوكي. الوغ القيمه المضافه كنفرقوها على 5 اجون ايكونوميك. دونك لو بروميير اجون ايكونوميك عندنا لي ميناج. ملي كنقول لي ميناج هما الناس اللي خدامين عندي هما الناس اللي عندي في وسط الشركه لي سالاري. دونك لي ميناج ليتا الدوله لي بانك لي ادمينستراسيون فينانسيي لي اكسيونير الشركاء اي الميم بالنسبه ليها هي شنو غتعطي راسها. سا مارش. الوغ نبداو بلي ميناج. بور لي ميناج كتعطيهم دي سالير. مزيان. كتعطيهم دي سالير. دونك انت خدام عندي في وسط لونتربريز كنعطيك ان سالير. هذه هي كنقسموا القيمه المضافه سو فورم دان سالير. صافا. بالنسبه للدوله شنو كنعطيوها من لا فالور اجوتي الضرائب لي زامبو. بالنسبه لا بنك كنعطيوها لي زانتيغي الفوائد.
بالنسبه لي زاكسيونير كنعطيوهم لي ديفيدوند. شنو هما لي ديفيدوند؟ لي ديفيدوند هما داك الربح ديال دوك الناس اللي معانا. الربح كيتسمى لو بروفي، مي بوغ لي زاكسيونير كنسميوه لي ديفيدوند. مزيان. اي بوغ ال ميم خصها يبقى لها دي ريزيرف. دونك هذا هو لو شيما ديال لا ريبارتيسيون دي فالور اجوتي. ولكن نفهموا ما فيها باس نفهموا حتى لي فلو ايكونوميك، لي فلو ريال لي فلو فيزيك. دونك بالنسبه لو سالير، انا غنعطيك سالير بالمقابل شنو غتعطيني انت؟ غتعطيني ان طرافاي. اوكي، انا غادي نعطيك الدوله، غادي نعطيوها دي زامبو ضرائب. بالمقابل شنو كتعطينا الدوله؟ كتعطينا دي برودوي نون مارشون. ما معنى دي برودوي نون مارشون؟ هما سو سون دي برودوي اللي كتعطيهم لنا الدوله، ولكن ماشي ما كنبيعوهم، ما كنشريو فيهم. مثلا بحال الطريق، كتصاوب لنا الطرقان، عندنا مستشفيات، عندنا مدارس، عندنا ميناء، عندنا ديال الطياره، عندنا هذا ديال القطارات. دونك هادو سو سون دي شوز اللي غيعاونوا لونتربريز. صافا. فاش كتكون انا عندي اونتربريز راه كيخصني ترونسبور اللي غادي نوصل فيه. مثلا الا كنت كندير ليكسبور لامبور كيخصني واحد الميناء اللي غنحط فيه. دونك هادو سو سون دي شوز اللي دايراهم الدوله، دايره لنا دي برودوي نون مارشون. مزيان. بوغ لي بونك، بالبنكه انا كنعطيها دي زانتيغي، ولكن شنو كتعطيني هي في المقابل؟ كتعطيني دي كريدي. مزيان. بوغ لي زاكسيونير كنعطيهم دي ديفيدوند، ولكن علاش انا نعطيهم هذا الربح هذا؟ دونك هما راهم عاطين دي زاكسيون، اسهم، هما شاريين الاسهم ديال لونتربريز ديالي. دونك بيان سور اي ربح عندي راه غادي نعطيهم لا بارتي ديالهم. اي بوغ ال ميم خصها يكون عندها دي ريزيرف. دونك الريزيرف راه باين هو واحد الاحتياط كيبقى لي اولا الادخار في وسط لونتربريز، الادخار في لو ستوك، الادخار في الفلوس، الادخار في بزاف ديال الحوايج. سا مارش. دونك نتمنى ان هاد لا فيديو يكون باين. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا لا ديفيرونس اونتر لو ميكرو انفيرونمون اي لو ماكرو انفيرونمون، وتكونوا فهمتوا كيفاش كنحسبوا لا فالور اجوتي وكيفاش كنديروا لها لا ريبارتيسيون. تهلاو في راسكم.